أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وكما قلت في خطبة الجمعة المنصرمة، سوف أتناول اليوم بيان المهمات الحربية ضد الفرس في عهد خلافة سيدنا أبي بكر رضي الله عنه. ومن هذه الحروب ما يسمى معركة ذات السلاسل أو معركة كاظمة. قد وقعت هذه المعركة في محرم من العام 12 من الهجرة. وهذه الحرب لها 3 أسماء: معركة ذات السلاسل، معركة كاظمة، ومعركة الحفير. وقد سميت معركة ذات السلاسل لأن السلاسل جمع السلسلة. ويروى أن جنود الفرس في هذه المعركة اقترنوا في السلاسل بعضهم ببعض حتى لا يفر أحدهم من القتال. ولكن بعض المؤرخين لم يقبلوا هذه الرواية. وتسمى هذه الغزوة بين المسلمين والفرس وقعة كاظمة أيضا، نسبة إلى أقرب مكان وقعت فيه. وكاظمة قرية كانت على ساحل البحر في طريق البحرين من البصرة. وتسمى هذه المعركة وقعة الحفير أيضا لوقوعها في منطقة تسمى الحفير. وكان خالد بن الوليد رضي الله عنه قائد المسلمين في هذه المعركة. وكان هرمز قائد الفرس. وكان عدد جند المسلمين فيها 18,000. وكما سبق أن بينت في الخطب الماضية، كان هرمز حاكما على تلك المنطقة من قبل الفرس. وكان أكثر من معظم الأمراء الفرس حسبا ونسبا وشرفا. وكانت عادة أشراف الفرس لبس قلانس غالية الثمن جدا بدلا من القلانس العادية. وكان غلاء قلنسوة كل واحد منهم بقدر حسبه ونسبه وشرفه. وكانت أغلى القلانس ب100,000 درهم، ولا يلبسها إلا من كان الذروة في الشرف والعز والجاه. ويمكن تقدير مكانة هرمز أن قلنسوته أيضا كانت ب100,000 درهم. وكان هرمز وجيها بين الفرس، ولكنه كان بغيضا جدا لدى العرب القاطنين على حدود العراق، إذ كان أشد أمراء الفرس على الحدود قسوة وظلما على أولئك العرب،
وقد بلغ كره العرب له أن صار عندهم مضرب المثال في الخبث والدناءة، فكانوا يقولون هو أكفر من هرمز وأخبث من هرمز وأشد نكرانا للجميل من هرمز. ومن أجل ذلك كان هرمز عرضة للغارات والاشتباكات المتتالية من قبل العرب، كما كان في اشتباك دائم مع اللصوص البحرينيين والهنود من جهة أخرى. على كل حال، كتب خالد قبل خروجه من اليمامة إلى هرمز: أما بعد، فأسلم تسلم، أو اعتقد لنفسك وقومك الذمة وأقرر بالجزية، وإلا فلا تلومن إلا نفسك، فقد جئتك بقوم يحبون الموت كما تحبون الحياة. لما قدم كتاب خالد بن الوليد رضي الله عنه على هرمز، كتب بالخبر إلى أردشير كسرى إيران، وجمع جموعه ثم تعجل إلى كاظمة في كتيبة سريعة لمواجهة خالد، وسبق فرسانه، فلم يجد خالدا على ذلك الطريق، وبلغه أن جنود المسلمين يحتشدون في الحفير، والحفير موضع على مسافة منزل في طريق مكة من البصرة. فعاد هرمز إلى الحفير فنزله، فلم يلبث أن بوأ جنوده مقاعد القتال، وجعل على الميمنة والميسرة أخوين له يقال لهما قباذ وأنوشجان، واقترن الفرس في السلاسل. فهذه الرواية تقول باقترانهم بالسلاسل، ويقال أن من لم يرى ذلك الرأي قالوا لغيرهم لما رأوا هذا المشهد: قيدتم أنفسكم لعدوكم فلا تفعلوا، فإن هذا طائر سوء. فأجابهم الذين ارتأوا الاقتران بالسلاسل: أما أنتم فبلغنا أنكم تريدون الفرار. فلما أتى الخبر خالدا بأن هرمز في الحفير، مال بجنده إلى كاظمة، فبلغ ذلك هرمز، فبادره إلى كاظمة فنزلها، وتعبأ هو وأصحابه واستولوا على الماء. ولما قدم خالد عليهم نزل على غير ماء، فاشتكى الناس إليه ذلك، فنادى منادي خالد: ألا انزلوا جميعا وحطوا أثقالكم وقاتلوا العدو على الماء، فلعمري ليصيرن الماء لأصبر الفريقين وأكرم الجندين. فحطت الأثقال والخيل وقوف، وتقدم الرجالة وحملوا على العدو واقتتل الفريقان. فأرسل الله تعالى سحابة فأغزرت ما وراء صف المسلمين، فتقوى بها المسلمون. ونسج هرمز مؤامرة ضد خالد، فقال للكتيبة الحامية له: سوف أدعو خالدا إلى البراز وسأشغله معي، فاحملوا عليه فجأة في هذه الأثناء. ثم خرج هرمز فنزل خالدا من فرسه، ونزل هرمز ودعا خالدا إلى النزال، فمشي خالد إليه، فتقاتلا وتضاربا،
فاحتضنه خالد بقوة، فشن حامية هرمز الهجوم على خالد غدرا وأحاطوا به، علما أنه عندما يتقاتل الخصمان المبارزان هكذا فلا يتقاتل باقي الجنود. ومع ذلك قتل خالد هرمز. ولما رأى القعقاع بن عمرو غدر الفرس هجم على حامية هرمز وحاصروهم وأناموهم قتلا. وانهزم الفرس هزيمة نكراء ولاذوا بالفرار. وكان قباذ وأنوشجان من بين الفارين. فقام المسلمون في ظلمة الليل بملاحقة الفرس حتى جسر الفرات، حيث تقع اليوم مدينة البصرة، وظلوا يقتلونهم. وبعد انتهاء المعركة قام خالد رضي الله عنه بجمع الغنائم، وكانت من بينها السلاسل التي كان وزنها يساوي حمل بعير، وكانت تزن 1000 رطل، أي قرابة 375 كيلوغراما. وكانت بين الغنائم التي أرسلت إلى سيدنا أبي بكر رضي الله عنه قلنسوة هرمز التي كان ثمنها 100,000 درهم، وكانت مرصعة بالجواهر، فأعطى أبو بكر خالدا إياها. وبعث خالد إلى المدينة ببشرى الفتح وبما بقي من الأخماس وبفيل، وأعلن الفتح بين الناس في كل النواحي. وقدم زر بن كليب بالفيل مع الأخماس إلى المدينة، وكان أهلها لم يروا الفيل من قبل قط، بل لم يكن أحد من العرب قد رأى الفيل إلا من رأى فيلة أبرهة. ولما طيف بالفيل في المدينة ليراه الناس، جعلت العجائز يقولن في استغراب: أمن خلق الله ما نرى؟ فرد أبو بكر الفيل مع زر إلى خالد. كان من أكبر دواعي انتصار المسلمين في هذه المعركة الاستراتيجية التي وضعها سيدنا أبو بكر بشأن الفلاحين بالعراق، والتي عمل بها خالد رضي الله عنه بصرامة. فبحسب هذه الاستراتيجية لم يتعرض المسلمون للمزارعين مطلقا، وتركوهم في أرضهم وديارهم، ولم يأخذوا منهم ضريبة أو خراجا سوى قليل من المال. وبلغ سهم الفارس في يوم ذات السلاسل 1000 درهم، وسهم الراجل ثلثه. كانت لحرب كاظمة آثار طويلة المدى، لقد فتحت عيون المسلمين، إذ رأوا بأم أعينهم أن الفرس الذين كانوا يسمعون عن سطوتهم ومنعتهم منذ مدة طويلة لم يقدروا مع كل قواتهم على الصمود أمام جيش مسلم عادي. أما أموال الغنائم التي وقعت في أيدي المسلمين في هذه المعركة فلم تخطر على بالهم قط. ثم هناك معركة الأبلة التي وقعت في العام 12 الهجري. كان سيدنا أبو بكر رضي الله عنه أمر خالدا ببدء الحرب في العراق من الأبلة التي كانت على الحدود على خليج فارس. وكانت القوافل التجارية القادمة من الهند والسند إلى العراق تنزل فيها أولا. وثمة روايتان عن فتح الأبلة، إحداهما تقول إن المسلمين فتحوها أولا في عهد سيدنا أبي بكر رضي الله عنه، ولكنها وقعت في قبضة الفرس ثانية ففتحوها في عهد سيدنا عمر رضي الله عنه مرة أخرى، وسيطروا عليها تماما. والرواية الثانية تقول إن فتح الأبلة كان في عهد عمر رضي الله عنه.
وقد تحدث الطبري في تاريخه باختصار عن حرب الأبلة في عهد خلافة سيدنا أبي بكر رضي الله عنه، غير أنه كتب أيضا أن قصة فتح الأبلة في عهد أبي بكر رضي الله عنه هي خلاف ما يعرفه أهل السير وخلاف ما جاءت به الآثار الصحاح. إنما كان فتح الأبلة أيام سيدنا عمر وعلى يد عتبة بن غزوان رضي الله عنهما في سنة 14 من الهجرة. وقد ورد في ذكر معركة الأبلة في كتب التاريخ وغيرها أن بعض المؤرخين يرون أن فتح الأبلة كان أولا في أيام أبي بكر رضي الله عنه، بينما يرفض آخرون هذا الرأي ويقولون لم تفتح الأبلة في عهده بل فتحت في عهد عمر رضي الله عنهما، غير أن كتب التاريخ تذكر حرب الأبلة وفتحها في عهد أبي بكر وعمر كليهما. يبدو أنها فتحت في عهد أبي بكر رضي الله عنه أول مرة، ثم تمرد أهلها وتحرروا نتيجة إمدادات الفرس عبر البحر، ثم فتحها المسلمون مرة أخرى في عهد عمر رضي الله عنه. أما تفاصيل معركة الأبلة فهي كالآتي: بعد الانتهاء من معركة ذات السلاسل، بعث خالد بن الوليد المثنى بن حارثة رضي الله عنهما في آثار الفرس المهزومين، وأرسل معقلا إلى الأبلة ليجمع له الغنائم ويأخذ أسر الحرب، فخرج معقل حتى نزل الأبلة فجمع الأموال والسبايا. أما تفاصيل فتح الأبلة في عهد سيدنا عمر رضي الله عنه فقد ورد فيها: أرسل سيدنا عمر عتبة بن غزوان رضي الله عنهما ناحية البصرة في العام 14 أو 16 الهجري، فأقام بالأبلة شهرا، وخرج أهلها لمواجهته، وكانوا 500 من الجنود العجم الحامية للمدينة، فقاتلهم عتبة وهزمهم وأحجرهم في المدينة، ثم رجع عتبة إلى عسكره، فألقى الله الرعب في قلوب الفرس، فخرجوا عن الأبلة حاملين معهم ما خف من المتاع، وعبروا النهر بالسفن، فخلت المدينة كلها ودخلها المسلمون، فوقع بأيديهم كثير من المتاع والسلاح وغيرهما، بالإضافة إلى الأسرى. وقسمت الغنائم على المجاهدين بعد إخراج الخمس منها، وكان عدد المسلمين في هذه المعركة 300. أما معركة المذار فوقعت في العام 12 من الهجرة، والمذار قصبة في منطقة ميسان، وبين المذار والبصرة مسافة 4 أيام. كانت وقعة المذار في شهر صفر، ويومئذ قال الناس: صفر الأصفار، فيه يقتل كل جبار على مجمع الأنهار. كان هرمز لما خرج لمحاربة خالد بن الوليد رضي الله عنه في معركة ذات السلاسل، كتب إلى الملك الفارسي طالبا منه المدد، فأمده بجيش بقيادة قارن، فخرج قارن لنجدة هرمز، حتى إذا انتهى إلى المذار بلغه خبر هزيمة هرمز وقتله، وانتهى إليه كتائب هرمز المنهزمة، فقال بعض هذه الكتائب لبعض: إن افترقتم اليوم فلن تجتمعوا بعدها أبدا، فاجتمعوا على العود مرة واحدة. فاجتمع الجيش المنهزم والمدد أو الجيش الجديد القادم من الفرس، وحث بعضهم بعضا على القتال، وقالوا: فهذا مدد الملك قد أتاكم، وهذا قائده قارن معنا، لعل الله يعطينا الغلبة وينجينا من عدونا وندرك بعض ما أصابوا منا. ففعلوا وعسكروا بالمذار، واستعمل قارن على الكتيبة الرائدة قباذة وأنوشجان اللذين كانا قد فرا في معركة ذات السلاسل. ومن ناحية أخرى أبلغ المثنى والمعنى رضي الله عنهما خالدا هذا الخبر،
فما لبث أن قسم على المجاهدين الفيء الذي آتاهم الله في غزوة ذات السلاسل، كما آتاهم من الخمس أيضا ما شاء الله أن يعطي، وبعث ببقية الغنائم وبالفتح إلى أبي بكر رضي الله عنه، وأخبره باجتماع الأعداء الفارين في معركة ذات السلاسل والجيش الجديد تحت قيادة قارن في مكان. فخرج خالد سائرا حتى يزل المذار على قارن في جموعه، وقام بتعبئة جيشه، فاقتتل الفريقان على حنق وحفيظة، وخرج قارن يدعو للبراز، فبرز له خالد ومعقل بن الأعشى فابتدره، فسبقه إليه معقل فقتله، وقتل عاصم الأنوشجان وقتل عدي قباذ، وانهارت همم الفرس بعد مقتل قادتهم الثلاثة ولاذوا بالفرار. وقتل من الفرس في هذه المعركة عدد كبير جدا، وأما المنهزمون فهربوا في السفن. وأقام خالد بالمذار، وسلم الأسلاب لمن سلبها بالغة ما بلغت، وقسم الفيء عليهم، ونفل من الأخماس أهل البلاء، وبعث ببقية الأخماس إلى المدينة مع وفد تحت قيادة سعيد بن النعمان. وفي رواية: قتل في هذه المعركة 30,000 من الفرس سوى من غرق، ولولا المياه لأتي على آخرهم، ولم يفلت منهم من أفلت إلا في أسوأ حال تاركا وراءه كل شيء. بعد انتهاء المعركة أسر الفرس مع أهليهم ونسائهم ممن خاضوا هذه المعركة أو أعانوهم، وكان من بينهم أبو الحسن البصري، وهو والد الإمام الحسن البصري الذي كان من مشاهير الصوفية والوعاظ من البصرة. يقال أن أبو الحسن البصري أخذ مع الأسرى إلى المدينة، حيث أعتقته سيدته. بعد هذا الفتح عامل المسلمون رعاياهم بمنتهى الرفق، وأقنعوا الفلاحين وغيرهم على دفع الجزية بدون أن يصيبوهم بأدنى أذى، وتركوهم في أراضيهم وأماكنهم. وبعد هذه الإجراءات الأولية انصرف خالد رضي الله عنه إلى إرساء النظام وتنسيق الأمور في الأراضي المفتوحة. فعين الجباة في شتى الأماكن لجمع الجزية، وجعل الجيوش على الحفير والجسر الأعظم لحماية المناطق المفتوحة، وقام بتحسين النظام، وجعل كتائب جيشه تحت إمرة قادتهم، وأمرهم باستطلاع أخبار الأعداء وتحركاتهم العلنية منها والسرية، والتصدي لهم عند الحاجة. وما أدل على حنكة خالد العسكرية من أنه ما إن بدأ التقدم نحو أراضي الفرس حتى بدأت جيوش كسرى القوية تمنى بالهزيمة تلو الهزيمة، وفترت هممها وبرد حماسها. وقعت معركة المذار على مسافة غير بعيدة من الحيرة التي تقع تقريبا في وسط الطريق بين الخليج والمدائن. بعد الفراغ من هذه المعركة وما يتعلق بها من الأمور، عمل خالد بن الوليد رضي الله عنه على تحسس أخبار العدو وتحركاتهم.
ذكر وقعة الولجة. كانت وقعة الولجة في صفر من سنة 12 من الهجرة، والولجة مما يلي كسكر من البر. مني الفرس في حرب المذار بهزيمة نكراء مخجلة، وقتل فيها كبار قادتهم، فاتبع كسرى إيران استراتيجية جديدة وخططا لمحاربة المسلمين بتجهيزات أكبر، فدعا إلى بلاطه أعيان بني بكر بن وائل، وهي قبيلة عربية كبيرة تعيش في العراق، وحرضهم على قتال المسلمين، وأعد جيشا كبيرا تحت إمرة الأندر زغر، فسار هذا الجيش إلى الولجة. كانت في العراق قبيلة مسيحية كبيرة هي بكر بن وائل، فطلبهم كسرى أردشير وأعد منهم جيشا كبيرا وسيره لمواجهة المسلمين إلى الولجة. وانضم إلى هذا الجيش عرب ضواحي الحيرة وكسكر والدهاقون. والحيرة مدينة تقع جنوب غرب الكوفة على مسافة 3 أميال، أما كسكر فمدينة صغيرة ما بين الكوفة والبصرة. ثم خوفا من أن ينسب شرف الانتصار على المسلمين إلى العرب المسيحيين كلية، أرسل كسرى على إثرهم جيشا مع أحد كبار قادته بهمن جاذويه. ولما أحس القائد الفارسي أن جنده قد صار كبيرا، قرر شن الغارة على خالد بن الوليد رضي الله عنه. وكان خالد بالقرب من البصرة لما سمع احتشاد جيش الفرس في الولجة، فارتأى الهجوم على الفرس من 3 جهات ليشردهم ويحدث الفوضى بينهم. فخلف سويد بن مقرن وأمره بالمكوث في الحفير، وأن يصل إلى الذين تركهم في ناحية الأراضي المنخفضة لنهر دجلة، وأمرهم بالحذر وقلة الغفلة وترك الاغترار. ثم خرج خالد رضي الله عنه سائرا في الجنود نحو الولجة، حتى نزل على جنود العدو ومن تأشب إليه، فاقتتلوا قتالا شديدا. وكان خالد رضي الله عنه قد جعل كمينا للعدو على ناحيته، فخرجوا من كمينهم من الناحيتين مغيرين على الأعداء، فانهزمت الأعاجم وفرت. لكن خالدا أخذهم من بين أيديهم ورجال الكمين من خلفهم، وحاصرهم فطارت حواسهم، ولم يبال أحدهم بقتل صاحبه، وانهزم قائدهم وقتل في آخر المطاف. وعامل خالد مع الفلاحين كعادته، فلم يقتل منهم أحدا، إنما سبى ذرار المقاتلين ومن أعانهم. أما عامة الرعايا فعرض عليهم الجزية والذمة فقبلوا عرضه. كانت وقعة أوليس في صفر من سنة 12 من الهجرة، وأوليس قرية من قرى الأنبار في العراق. ولما أصاب خالد يوم الولجة من أصاب من بكر بن وائل من ناصرهم من الذين أعانوا أهل فارس، غضب لهم نصارى قومهم فكاتبوهم الأعاجم، وكاتبتهم الأعاجم، فاجتمعوا إلى أوليس وعليهم عبد الأسود العجلي. وكتب أردشير إلى بهمن جاذويه أن سر حتى تقدم أوليس بجيشك إلى من اجتمع بها من فارس ونصارى العرب، فقدم بهمن جاذويه جابان وأمره بالحث. وقال:
كفكف نفسك وجندك من قتال القوم حتى ألحق بك إلا أن يعجلوك. فسار جابان نحو أليس، وانطلق بهمن جاذويه إلى أردشير ليستأمره فيما يريد أن يشير به، فوجده مريضا فعرج عليه وأخلى جابان بذلك الوجه ومضى حتى أتى أليس فنزل بها في صفر. فاجتمع على جابان نصارى القبائل المختلفة وعرب الضاحية من أهل الحيرة. وكان خالد لما بلغه تجمع نصارى بكر وغيرهم سار إليهم ولم يشعر بدنو جابان. كان خالد قد خرج لمواجهة هؤلاء العرب والنصارى فقط، ولكنه واجه جابان في أليس. فلما طلع جابان بأليس قالت العجم له: أنعاجلهم أم نغذي الناس ولا نريهم أن نحفل بهم ثم نقاتلهم؟ فقال جابان: إن تركوكم فتهاونوا بهم، ولكن لا أرى أنهم يتركونكم تأكلون الطعام. فعصوه وبسطوا الطعام، فدعا الجميع وانصرفوا إلى الأكل. فلما انتهى خالد إليهم وقف وأمر بحط الرحال. فلما وضعت توجه إليهم، ووكل خالد بنفسه حوامة يحمون ظهره. ثم ندر أمام الصف فنادى: أين أبجر؟ أين عبد الأسود؟ أين مالك بن قيس؟ فنكلوا عنه جميعا إلا مالكا، فبرز له. فقال له خالد: ما جرأك علي من بينهم وليس فيك وفاء؟ فضربه فقتله وأجهض الأعاجم عن طعامهم قبل أن يأكلوا. فقال جابان: ألم أقل لكم يا قوم ألا تبدأوا بالطعام؟ أما والله ما دخلتني من رئيس وحشة قط حتى كان اليوم. فقالوا: حيث لم يقدروا على الأكل تجلدا ندعوها حتى نفرغ منهم ونعود إليها. فقال جابان: أظنكم والله لهم وضعتموها، أي لا تظنوا أنكم تنتصرون ثم تعودون للأكل فتأكلونه، بل أشعر أن أعداءكم أي المسلمين سيأكلونه وأنتم لا تشعرون. فالآن فأطيعوني، سموها، فإن كانت لكم فأهون هذه الخسارة، وإن كانت عليكم كنتم قد صنعتم شيئا وأبليتم عدوا بأكله السم. ولكنهم كانوا موقنين بانتصارهم، فقالوا: لا حاجة لتسميم الطعام، فسننتصر في المعركة ثم نعود ونأكل الطعام مطمئنين. قام خالد بتعبئة جيشه كما فعل في الأيام التي قبلها، فاقتتلوا قتالا شديدا، والفرس يزيدهم كلبا وشدة ما يتوقعون من قدوم بهمن جاذويه، فصابروا، لأن جابان أعطاهم الأمل في أن بهمن سار بجيش كبير وأنه على وشك الوصول. لكن الحقيقة هي أن بهمن لم يحظى بفرصة ليذكر الوضع للملك بسبب مرضه، كما لم يكن بإمكانه إحضار الجيش بنفسه، بل ما بقي له أي تواصل مع جابان. على أي حال ثار المسلمون ضدهم في هذه المعركة وفاروا حماسا وغضبا، فقاتلوا قتالا شديدا. يشير أحد كتاب السيرة إلى حماس جيش الفرس وضعف حالة المسلمين، فيقول:
هاجم المسيحيون من جيش الفرس أولا، لكن قتل قائدهم مالك بن قيس، وعلى إثره ذهبت ريحهم وفتر حماسهم. بالنظر إلى ذلك دفع جابان جنود الفرس إلى الجبهة الأمامية، فقاتل الفرس بشجاعة وحماس على أمل أن بهما سيصلهم بتعزيزات حربية جديدة. لقد هاجم المسلمون مرارا وتكرارا، لكن في كل مرة أفشل الفرس هذه الهجمات بشجاعة ومثابرة. وأخيرا رأى خالد بن الوليد أن الوسائل المادية لا تكفي، فرفع يده بتواضع للدعاء وقال: اللهم إن لك علي إن منحتنا أكتافهم ألا أستبقي منهم أحدا قدرنا عليه حتى أجري نهرهم بدمائهم حتى تحمر مياهه بدمائهم. وورد في بعض الكتب أن خالدا أقسم أو نذر نذرا بأنه إذا حقق انتصارا في هذه المعركة فلن يترك أي عدو محارب على قيد الحياة. بعد ذلك اتبع خالد خطة حربية معينة، وأمر جيشه من المجنبتين بمهاجمة مؤخرة جيش الفرس، مما أدى إلى انتشار جيش الفرس واضطراره إلى الفرار أو الاستسلام. فأمر خالد قائلا: الأسر الأسر، لا تقتلوا إلا المصرين على المواجهة. هناك ملاحظة من خلية البحث حول هذا الأمر، وأرى أنها صحيحة. ذكر معظم كتاب السير والمؤرخين ومنهم الطبري أن خالدا بموجب عهده في دعائه قد ضرب أعناق هؤلاء الأسرى في يوم وليلة وألقاهم في النهر حتى تحول بدمائهم لون الماء إلى الأحمر، أي أنهم لم يقتلوا المحاربين فحسب بل قتلوا الأسرى أيضا، فسمي هذا النهر بنهر الدم لذلك الشأن إلى اليوم. على أي حال لا تبدو أنه حصل هذا حقيقة، بحيث ضربت أعناق الأسرى ثم رمي بدمائهم في النهر. فلا بد أن كتاب السيرة قد بالغوا في هذا الأمر، أو من الممكن تماما أن أولئك الذين كانوا مستعدين دوما بإضافة قصص كاذبة عن الظلم والوحشية في الحروب الإسلامية، فإنهم أضافوا مثل هذه الأحداث حيثما وجدوا الفرصة. فقد كان في كتاب السيرة بعض الأعداء أيضا الذين كانوا يعادون ويبغضون، فيكتبون ضد المسلمين مثل هذه الأمور، فلعل بعضهم قد كتبوا أن المسلمين قتلوا الأسرى ورموهم في النهر. على أي حال يبدو أنه قد أضيف مثل هذا الأمر على يد الكتاب المذكورين ليعرضوا بكل دجل وخداع أمام الناس أن المسلمين يمارسون الظلم والاضطهاد فيقتلون الأسرى العزل. فمع أن قتل الأسرى المحاربين لم يكن أمرا غير مألوف وفقا للقوانين ومبادئ الحرب المعروفة في ذلك العصر، لكن لم يحدث حقيقة في الحروب الإسلامية، ولا سيما في عهد الرسول الكريم وفي الحروب أثناء عصر الخلافة الراشدة أن قتل الأسرى بهذا الشكل. وبالرغم من أن عدد المقتولين في هذه الحروب يبلغ الآلاف ومئات الآلاف أيضا، إلا أنهم جميعا قتلوا كمحاربين في الحروب. إذا درسنا حروب القادة العسكريين مثل خالد بن الوليد رضي الله عنه، نجده قد أمر في ساحة المعركة بعدم قتل أي محارب ألقى أسلحته واستسلم أو قبل الطاعة. أما من قتل منهم فرغم إضافة خيال المؤرخين وجدت عند البحث أسباب وجيهة مشروعة لقتله. وعليه فإذا نظرنا إلى هذه الحادثة فإنها تبدو ملفقة، لأن المؤرخين وكتاب السير الذين يذكرون كل تفاصيل هذه الحروب حتى أصغرها، لكن بعضهم لم يذكروا هذا الحادث نهائيا،
وهذا دليل على أنها من الأمور المختلقة. وأحد المؤلفين الذي يسجل رأيه بكل حرية عند سرده الأحداث التاريخية، بل ويروي أمورا إلى حد مشكوك فيه بحيث لا يمكن الاتفاق معه في آرائه، فقد سجل هذا المؤلف الحادث المذكور ثم كتب معلقا عليه: لقد بالغ الرواة في هذه الرواية مبالغة شديدة. أما الأمر اليقيني فيها فهو يقتصر على أنه من المؤكد أن خالدا قد تشدد في قتل أعداء الإسلام لدرجة لم يتمالك القعقاع وأصحابه أنفسهم بعد رؤيتهم إياه. كذلك ذكر أحد المؤلفين الحادثة نفسها، ويتضح من بيانه أنه تمت ممارسة القسوة على الأسرى، ولكن ليس صحيحا أنه قد تم قتلهم بهذا الطريق. وذكر مؤلف آخر هذه الحادثة، ويتضح منه أنه لم يتم قتل الفرس وإلقائهم في النهر بالفعل، فيقول هذا المؤلف: أسرع خالد بمهاجمة المسيحيين وقتلهم، وخرق صفوف الفرس فجعلها رأسا على عقب كما لو كانوا من الطين وليسوا من لحم ودم. وبما أن جنود الفرس كانوا قد انتشروا في الطول في مسافات بعيدة، فقد تقدموا على شكل نصف دائري كالهلال وأحاطوا بالمسلمين، فصار الوضع أن الفرس والعرب المسيحيين حاصروا المسلمين من جميع الجهات، وبدأوا القتال بحماس كبير. لكن الحماسة التي قاتل بها المسلمون لم تكن موجودة في المسيحيين. كان كل مسلم قد تحول إلى أسد متعطش للدماء، وكان يهاجم المسيحيين ويحصدهم وكأنهم أعشاب مهترئة. على الرغم من أن الفرس أيضا كانوا يستشهدون المسلمين ويجرحونهم، إلا أن المسلمين نادرا ما كانوا يسقطون قتلى، بل الذي كان يصاب منهم بالجروح يقاتل بحماس أكثر. أما الفرس فكانوا يقتلون بالكثرة لدرجة أن جثثهم تناثرت في الميدان، وكلما انجرح جندي منهم غادر ساحة المعركة. أما المسلمون فقد قتلوا العدو قتلا حتى تلطخت ملابسهم بالدماء، وكانت ملابس خالد أيضا ملطخة بالدماء. لقد ارتوت الأرض بدماء الفرس، وبدأت الدماء الزائدة تسيل مثل الماء. في النهاية هزم الفرس وهربوا في فزع حتى سقط الآلاف من جنودهم في النهر وغرقوا. فلما هرب الفرس بعيدا عاد المسلمون، وقتل في هذه المعركة 70,000 من الفرس. أما المسلمون فقد استشهد منهم 138. يتساءل المؤرخون مندهشين كيف قتل المسلمون هذا العدد الكبير من الفرس. يقول أحد المؤرخين: يتضح من هذا المقتبس أنه حتى لو قبلنا حادث تحول مياه النهر إلى اللون الأحمر على أنها حقيقة، فقد يكون ذلك جراء غرق الجنود الجرحى فيه. لذلك يمكن القول أنه قد دخلت المبالغة إلى حد ما في مثل هذه الأحداث، مما أتاح للطاعنين فرصة شن الهجمات الركيكة على الحروب الإسلامية وعلى شخص خالد رضي الله عنه. وبناء عليه قد تم إلصاق تهم بالمسلمين بأنهم مارسوا الوحشية في الحروب الإسلامية، والله أعلم بالصواب، ولكن يبدو أنها مجرد تهمة. على أي حال، لما هزم العدو وأجلوا عن عسكرهم ورجع المسلمون من طلبهم، وقف خالد على الطعام فقال: قد نفلتكموه فهو لكم. وقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى على طعام مصنوع نفله للجنود، فقعد عليه المسلمون لعشائهم بالليل. لقد قتل في أليس 70,000 من العدو كما ذكر. لقد ورد في فتح أمغيشيا أن الله تعالى أفاءها في صفر عام 12 هجرية بغير خيل. وأمغيشيا اسم منطقة في العراق.
لما فرغ خالد من وقعة أوليس نهض فأتى أمغيشيا، وقد أعجلهم عما فيها، وقد جلى أهلها وتفرقوا في السواد. ويراد بالسواد ضياع العراق التي افتتحها المسلمون على عهد عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وسميت بذلك لاخضرار حقولها. فأمر خالد بهدم أمغيشيا وكل شيء كان في حيزها، وكانت أمغيشيا مصرا كالحيرة، وكانت أوليس من مسالحها. لم يصب المسلمون فيما بين ذات السلاسل وأمغيشيا مثل شيء أصابوه في أمغيشيا. بلغ سهم الفارس 1500 سوى النفل الذي نفله أهل البلاء. وبعث خالد بخبر فتح أوليس وأمغيشيا مع رجل يدعى جندل من بني عجل، وكان دليلا صارما. فقدم على أبي بكر بالخبر وبفتح أوليس وبقدر الفيء وبعدة السبي وبما حصل من الأخماس وبأهل البلاء من الناس. فلما قدم على أبي بكر فرأى صرامته وثبات خبره أعجب بأسلوبه، أي أنه أحب طريق سرد هذا المندوب لقصص شجاعة الجنود، وأعجب بأسلوب بيانه. فقال: ما اسمك؟ قال: جندل. قال: أحسنت. وأمر له بجارية من ذلك السبي فولدت له. وبهذه المناسبة قال أبو بكر: عجزت النساء أن يلدن مثل خالد. والباقي لاحقا إن شاء الله تعالى. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.